يميز سيارات ال race خصوصا بورشة التقنيات اللي بيستعملوها في السيارات. يعني مثلا هذا المكان تخزين الأمتعة لغوا لك إياه، مش ملوش داعي، أنت داخل تسابق شو بدك فيه؟ عندك خزانة بترول من ال carbon fiber وفي فوم فيه، يعني لا سمح الله صار حادث الفوم بمص البترول عشان ما تولع السيارة وتصير عندك حفلة كبيرة. الحلو في الموضوع إنه السيارة أغلبها من ال carbon fiber، يعني الباب شو بصبعك، يعني الباب وزنه يمكن 2 كيلو، طلع carbon fiber كامل. طبعا system الترفيه معدوم، عندك شاشة فيها العدادات، درجات الحرارة اللي بتهمك، roll cage، عندك كل شيء للسلامة طبعا موجود. طلع الكرسي انا بقعد عليه بيجيني disc على المطبخ. طبعا شالوا السجادات، اي شيء ما له داعي وبيعمل وزن بالسيارة انلغى منها تماما. طبعا system ال brake غير، كل شيء فيها معدل لل race. طلع ما شاء الله.